بص يا عم، انا اشتغلت من ايام السينما الصامتة. ازاي اتعلمتوا دوبلاج زمان؟ قلت لي انك هتكون هناك، انا مش لاقيك. هي جت من اول مرة، فعشان كده العلام كان علام متعب قوي. هشام نور، اتعلمتوا دوبلاج ازاي زمان؟ وازاي ممكن نستغل ده دلوقتي علشان الناس تتعلم دوبلاج؟ الفرص اللي موجودة دلوقتي عشان الناس تتعلم دوبلاج. دول سؤالين. تعالوا نتكلم في السؤال الاول، ازاي اتعلمتوا دوبلاج زمان؟ الموضوع ما كانش صعب قوي لحد بيعرف يستخدم ميكروفون. يعني ارتباطك في الدوبلاج بيبتدي من الميكروفون، وبعدين احساس، وبعدين بتعرف تغني، فبتعرف ازاي تستخدم المايك، فازاي بتستخدم احساسك. وبعدين ابتدينا نفهم بعد كده اللي هو العلام الحقيقي بقى، انه فيلم مثلا زي شخصية زي سيمبا في لاين كينج، هو ملك، هو ملك الغابة، فهو بيتكلم بصوت ملك، بشخصية ملك. فازاي تعمل شخصية ملك ويتكلم ويتحرك في انفعالات كتير جوه الشخصية جدا. الانفعالات دي في كل مشهد بتقدر توصل احساس انه زعلان او فرحان او بيتخانق بيلعب بيزعق. كل مشهد بيحب ملك ما بيتغيرش، ما ينفعش الصوت يتغير، هو ملك. حتى لو كان في فترة كان مستهتر او مهمل او سايب الدنيا كلها وسايب اهله وقاعد على في الغابة مع تيمون وبومبا، لكن هو ستيل ملك، فلازم يتكلم بشخصية ملك. فازاي بيتحرك واحنا كنا بنتحرك ورا الميكروفون؟ ده تمثيل تمام، لكن سينكرونايزيشن او التزامن بقى، وزمان ما كانش فيه تكنولوجي زي ما كنا بنتكلم. ما هو ده بقى التعب قوي، ده العلام اللي هو زمان كان قدامنا تلفزيون، مش زي النهارده شاشة، كان تلفزيون كبير، مونيتور يعني كبير، بنتفرج عليه، والصوت والجملة لازم تطلع هي لأنه ما بتتحركش. هو احنا بنشتغل بالميكروفون على الشريط، فانت لازم تشتغل بجد. يعني دلوقتي بنشتغل بكمبيوتر، فانت ممكن تقول الجملة وتجيبها يمين او شمال، كلنا عارفين ده. هتقلل كام ثانية من هنا، زمان ما كانش فيه، يعني الجملة اللي بتطلع لازم تطلع اختها. فعشان كده العلام كان علام متعب قوي، والفيلم كان متعب قوي. يعني الفترة بتاعت لاين كينج كانت فترة متعبة جدا. الفيلم اللي بعد كده كان فيه شيء من الراحة شوية، لأنه ابتدت الدنيا تبقى فيها كمبيوتر، وابتدت الدنيا تبقى أقل شوية تعب من لاين كينج. كان فيلم إيه؟ الفيلم التاني كان أحدى بنوتردام، كوازيمودو. ده عايز له فيديو لوحده، ده هنتكلم عليه في فيديو لوحده لازم، لأن الشخصية دي كانت صعبة، ويمكن مش هي اتظلمت، مش كتير ناس شافوا الفيلم ده كويس. هقول لك، بس هو كان فيلم صعب. هقول لك الفرق بين الاتنين. انا كان عندي حظ كويس اني اشتغلت في 3 افلام. هقول لك فكرة غريبة، يعني سيمبا وكوازيمودو وفليك، لاين كينج، احدى بنوتردام، باجز لايف او حياة حشرة. لاين كينج هو او سيمبا اسد لكن ملك. كوازيمودو، بص الحكاية، هو كتلة عضلية وزنه في حدود 120 كيلو، حتة عضل واحدة، عنده 19 سنة، عمره ما شاف صحاب، ما عندوش غير صاحب واحد بس. فازاي تعمل له الصوت اللي بيتكلم منه، وازاي تخلي دايما الصوت ده موجود عندك، انه لما بنبتدي نسجل صوته حاضر عندك. سيمبا زي ما قلنا هو ملك، فعنده شخصية الملكية، فلما بيتكلم بيبقى بعيد تماما عن كوازيمودو، لكن هو عنده الجدية، حتى زي ما قلت لك انه مستهتر. باجز لايف هو نملة، النملة ما عندهاش وزن، فلما بننفخها بتطير. فالنملة بتتكلم ازاي؟ بما انه بيتحرك بسرعة،
فلازم تخليه اصلا يتكلم بسرعه علشان لما يروح يحقق لك النتيجه اللي انت عايزها من الصوت. وهو اصلا كان عبقري والناس كرهاه ودمه مشاكل. خفيف وبيزعق جدا. ففي فرق بين التلاتة، هو ده العلام، وهو ده اللي احنا المفروض نعلمه للي عايز يتعلم، او بنعلمه للجيل اللي جاي. انت اتعلمت في سنين انا اتعلمت في مع كل شخصية. بس قدرت اوصل لمستوى كويس في 4 سنين. حلو. ف بس عشان كان سيلف ستادي، كان تذاكر لوحدك. انا بذاكر لوحدي وعندي الفيلم بذاكره. المهم ان انا اتعلمت من هشام، البدايه برضو. انت مطلوب منك تعمل كذا، ازاي بتاعتك. ازاي بتاعتي. فده كان بياخد وقت، عشان كده بياخد وقت منك لخلق الشخصيه. ما كانش فيه عندكم ورش دوبلاج؟ ما كانش في حاجه اسمها كده. ما كانش فيه. لو كان بقى في لو كان في كان 4 سنين يتم اختصارهم في شهور طبعا. لو كان حد بيعلمك، لكن وقتها ما كانش فيه حد امين. نعم، حد امين هيديلك اللي عنده بجد مثلا. لكن كمان كان في ناس، يعني انا اتعلمت من ناس مخرجين، يعني اتعلمت اكتر حد اشتغلت معاه وبحبه جدا وراجل امين جدا وبيبان على وشه المخرج الجميل عصام السيد. عصام السيد راجل مخرج بجد، فلما بتقول جملة حلوة بتلاقي وشه ضحك قوي. كان في وقتها لما اشتغلت مع في لاين كينج وكوازيمودو اللي هو أحدب نوتردام، واشتغلنا في لاين كينج 2، كان المخرج عصام السيد ومساعدة المخرج عزة شعبان. لو منساش حد، يعني مش عايز انسى حد، ولو نسيت حد سامحوني يعني، لكن كان بيبان وانت بتقول كلمة انه مبسوط جدا او مش مقتنع قوي. لكن واحنا في الأوضة اصحاب جدا جدا ونتكلم ونهزر وبتاع، لكن جوه في الأوضة هو مخرج وانا ممثل. انا بعمل دوري، لو ما عجبوش من حقه انه يعترض. وبرضو ده كان علام جدا ان انت بتغلط في الجملة وممكن تعملها 10 مرات. زي مثلا الجملة اللي جت معايا من أول مرة ما غيرتهاش في فيلم لاين كينج. قلت لي إنك هتكون هناك، أنا مش لاقيك. هي جت من أول مرة، عندها أسباب شخصية بالنسبة لي، لكن هي جت من أول مرة. في الجملة اللي بعدها وهو بينادي على مفاسا في السماء بيقول له أرجوك ما تسيبنيش، تذكر ما تسيبنيش. فبصيت لقيت عزة شعبان فتحت الباب وطلعت من الأوضة جري مفلوقة من العياط. فده العلام. وبعدين بعد العلام بيجي مرحلة اللي هو التوثيق، ان انت بتشتغل فبتحط صوتك على الشخصية. فكان عندي حظ كويس قوي ان انا انا بشتغل في الشغلانة دي بقالي 26 سنة من الأربعينات يا فندم. بالظبط، بيتهيأ لي من الأربعينيات أتذكر أو يمكن من قبل كده شوية. بص يا عم، أنا اشتغلت من أيام السينما الصامتة. ف اتعلمت كتير وهتعلم كتير ولسه عندي دايما هيحصل. في فيلم اللي هو آخر فيلم اشتغلت فيه كان اسمه متنزه العجائب. الفيلم اسمه بالانجليزي وندر بارك. انا عندي شخصية اسمه بينت، بالعربي اسمه فستق، قرد مجنون وفيلسوف. وده مختلف عن اللي كان موجود في لاين كينج، حاجة شخصية تانية خالص. هو جنني الفيلم ده. قعدت شوية لحد ما اقعد على الشخصية، يعني ابقى مقتنع باللي انا بعمله. قرد وهو مش صغير، مش قرد صغير مثلا طفل او ضخم. هو كبير شوية وصدره مرسوم عريض وعنده
انه بيتجنن جدا جدا وهيعمل مش عارف كذا وهيروح وبعدين بيتكلم بالعقل مع الناس. انه برضه لازم يكون قرد بيتحرك بشيء من الانرجي والطاقة. فكان في فرق 3 شخصيات في شخصية واحدة، جنني. لكن انا حاسس ان هو عارف لما تحس ان انت ايه، تقلت في الشخصية او تقلت في التمثيل او